واحدة أسقطت أخطر تاجر مخدرات في العالم. في عالم تحكمه الظلال وتدار فيه الحروب من خلف الستار، ظهر اسم تحول إلى كابوس حقيقي للسلطات في المكسيك والولايات المتحدة. رجل استطاع أن يبني واحدة من أخطر إمبراطوريات المخدرات في التاريخ الحديث. اسمه المنشو. لم يكن مجرد زعيم عصابة، بل كان أسطورة حية، شبحا لا يمس، رجلا يسبق خصومه بخطوة ويختفي قبل أن تقترب منه. دقائق طويلة من المطاردة، سنوات كاملة من الهروب والخداع والذكاء، جعلت الجميع يعتقد أنه محصن السقوط، وأن الوصول إليه ضرب من المستحيل. لكن في لحظة واحدة كل شيء تغير. فجأة بدأت التسريبات تنتشر، ثم توالت الأخبار العاجلة لتكشف أن أخطر رجل في المكسيك قد سقط. لكن السؤال الذي صدم الجميع: كيف سقط هذا الشبح؟ وهل حقا كانت خيانة من أقرب الناس إليه هي السبب؟ المنشو، واسمه الحقيقي نيميسيو أوسيغويرا سيرفانتيس، بدأ حياته رجلا عاديا بلا نفوذ ولا قوة، لكن طموحه المظلم قاده إلى عالم الدم والسلاح والمخدرات. فصعد بسرعة مذهلة حتى أصبح زعيم كارتل خاليسكو الجيل الجديد، التنظيم الأكثر دموية وتنظيما في تاريخ المكسيك. جيش كامل تحت إمرته، شبكة مخبرين داخل الشرطة والجيش، أنفاق سرية ومخابئ متنقلة، وتقنيات مراقبة جعلته يرى خصومه قبل أن يروه. ولهذا السبب فشلت كل محاولات القبض عليه، وكلما اقتربت القوات كان يختفي وكأنه يتبخر، حتى تحول إلى أسطورة تروى همسا في أروقة الأجهزة الأمنية. لكن وراء هذا الجدار الحديدي كانت هناك نقطة ضعف واحدة لم يحسب حسابها: الثقة الزائدة في شخص لم يكن يجب الوثوق به. فتاة شابة مؤثرة يتابعها الملايين على مواقع التواصل الاجتماعي، تظهر في حياة فاخرة مليئة بالسيارات الفارهة والقصور والرحلات الخاصة. لم تعلن يوما ارتباطها به، لكن الصور المسربة والتحركات المشبوعة والاتصالات الغامضة كشفت عن علاقة سرية بينها وبين أخطر رجل في المكسيك. علاقة بدأت كصداقة وانتهت بخيانة أشعلت النار في إمبراطورية كاملة. هاتفها كان القنبلة الموقوتة، بث مباشر هنا، صورة هناك، موقع جغرافي. لم يخفي إشارات رقمية صغيرة بدت تافهة، لكنها رسمت للأجهزة الأمنية خريطة دقيقة لتحركات المنشو، خطوة بخطوة، دقيقة بدقيقة. تحليل البيانات وتقاطع الإشارات والزمن كشف المخبأ الأخير. وفي فجر صامت تحركت وحدات خاصة من الجيش المكسيكي مدعومة بطائرات استطلاع. عملية خاطفة، سريعة، عنيفة، اشتباكات نارية، صراخ، فوضى، ثم صمت ثقيل انتهت فيه أسطورة الرجل الذي لم يمس. انتهى كل شيء خلال دقائق، وسقط أخطر زعيم عصابات في المكسيك بلا مهرب ولا فرصة ثانية. ورغم أن السلطات لم تعلن رسميا تورط المؤثرة، إلا أن الأدلة الرقمية كانت أقوى من أي تصريح، وتحولت الشكوك إلى قناعة شعبية بأن الخيانة جاءت من حيث لم يتوقعها أحد. ويبقى السؤال الذي لا إجابة قاطعة له: هل خانته حبا في النجاة، أم طمعا في صفقة مع الحكومة، أم أن سقوط المنشو كان مجرد مسألة وقت؟ في عالم تحكمه الخيانة وتباع فيه الأرواح مقابل النجاة، هناك حقيقة واحدة لا تتغير مهما بلغت قوتك ومهما امتلكت من جيوش ونفوذ: فإن خطأ صغيرا وثقة في غير محلها